مرحبا حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اشتقت لكم كثير ورجعت لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو بدي اسوي لكم جولة بأرديس، ايش فيه وايش متكون. هو متكون من مول كبير فيه كل الاشياء. هذا جزء الخضروات والفواكه، هون جبس، وهون ليك فاصولية، بطاطا هيك، وهون جزء المواد الغذائية. بس قبل ما تبدوا هذا الفيديو لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. ويلا نبلش. هلا هون برادات، بعد ما خلصنا من جزء فوق الخضروات هيك راسا بيجي تبع البوظة هيك، مكونات البوظة كلهم هون. هليك تفريزات، هاي فاصولية، فاصولية مجمدة بجمدوها. وهون معلبات بدها كبريت كلهم، مثل السمنة والمنقريفة وهدول. وهون العصاير، كل أنواع العصاير موجود، وهيك اللبن. ونتجه هون محل الحساب، زحمة العالم اليوم كلها بأرديس. الجزء البراني كتير مليان. وهون جزء الكوكا والبيبسي والفانتا وهيك. وهون هيك جزء الشيبسات، البطاطا والشغلات. هذا موديل جديد عاملين عروضة عليهم هيك، مثل هذا بينته طيب. وهون جزء الملح المعلبات، مثل هدول الصوص، كمان الصوصات تبع الشيف. والتوابل طبعا. بدنا نشوف هون، هذا فلفل، زحمة. شوفوا هذا توابل، في هيك وفي هيك. هون جزء المي هيك، وهدول جزء العصيرات والبراد، براد وهيك. وهون جزء الياغوت وهيك كمان عالم. وهون أجزاء الحوت مثل هدول، ما بعرف ايش اسمها هون على السوا، يعني ما بحبهم وهيك. وهون العصاير، أجزاء العصاير. هاد لسه ما دخلنا على الجزء الفوقاني. وهليك الحلويات، أجزاء الحلويات. وهليك مأكولات والأجبان. وهليك السمك، محل ما بيبيعوا السمك. وهون المخبزة، في مخبزة كمان طالع لكم خبز سخن. وهون دخلنا على الجبن وهيك زيت هيك، هدول حليب، هدول الخبز، هليك البيض، هون الطحين، وهيك الأكلات. وهون محشناتي وأشياء تبعت البحر. وهون أدوات الكهربائية، هون منظفات مثل هدول، هون منظفات، مزهريات نفس هدول حلوين هيك. شوف هدول الأشياء كتير بسووها، كتير حلوين بتحطوهم. هون الشناتي وهيك تبعت الرياضة. هون منظفات. الرجاء من السيد تيتبيرد محمد التوجه إلى مكتب الاستقبال، شكرا. هيك المنظفات كلهم، الكلور هيك تنظيف. هذا كويس هم بالنسبة وهدول المماسح كويسين كمان. اخذ مني كم وحدة. هاي شو؟ ما بعرف. هلا ناخذ لنا واحد من هين. هون اقسام التعالقات، مثل دول هيك الشيك، في هيك، في هيك، في سياف، ليف حلوين. هاي طرية كتير هيك خفيفة. دول المماسح، هاي الممسحة كتير حلوة هيك متنشفية، شفتها على الانترنت. هيك بتشدوها يمكن على ما اظن، ولا هي ولا لا. دول حلوين كمان كويسين. خدنا شي وحدة هيك لهدول فوق. شو بتنصحوني؟ اكتبوا لي بالتعليقات. هيك وهون هدول المحار معطرة، شامبويات. هدول هون الطناجر والاشياء تبعات المطبخ، وهدول تبعات المعمول. هدول صويني، والله هدول كويسين هيك اذا حطيتوا شي شغلة فيهم. هدول ايه، هدول بدخلوهم. هدول كويسين يا البوظة ولا هيك، اذا حطيتوا سويتوا كريمة وحطيتوه فيها كويسة كمان. هدول شو؟ هدول شو؟ ايه هدول يمكن بتحطوه. هدول حلوين هيك. هدول هلا بسووهم، بحطوه جواتهم قهوة هيك، فناجين قهوة وبضيفوها مثل هيك. حطي فنجان القهوة، كل واحد صحن يعني يضيف. هدول يا رمضان هليالات وهيك. هدول سلات الخبز، او هدول يا قرآن. والله هدول حلوين هيك. هدول منظفات، المنظفات. وهون هيك تبعت هيك. هدول تبعت الصغار، هدول صويني. هاي الكبيرة والكبيرة حق 17200. في هون هدول 2200، والله رخاص، 2800. هدول صحون هيك الصحن. هدول طناجر فخار. هدول هون مسليكات وهيك كبير هو، بس انا بدي استقصر لكم يعني شوي. هدول اعتناء بالبشرة، مثل واقي شمسي هاد. هول هذا الشو هيك. هدول الالعاب يا الولاد، مقالم هدول تبعت مدرسة. هدول حلوين تزيين هيك. هدول اشياء معلبات مثل طون هيك، اطيب شي عافية. تاني اطيب شي دقتهم كلهم، اطيب شي عافية. هدول الرز وكل انواع ال هيك تبعت مثل هذا الشو. هذا على ما اظن تبعت هيك، هاي مغربية بعرفها، هاي شعيرية وهيك. هدول معلبات مية فرنجي يعني بس بندورة هيك. هدول أجزاء الأكلات، ما أكلات وهيك. هليك تبعت الولاد الصغار، فوط وهيك، محارم. هون الحساب لازم نطلع اني اشترينا كملنا. وهون بعد ما حسبنا وطلعنا من الجزء المواد الغذائية بنتجه يا برا وهيك تبع اللبس، في كل الأشياء وعطورة وعروضة، ايش ما بدكم فيه. يعني مول كبير متكون من لبس مواد غذائية وكله. تعالوا ندخل. هيك تبعات ماركة. هون جزء، هليك جزء الرجالي، هون جزء النسواني تاع النساء. دول الموضة هلا بيطلعوا كتير. ليك باربي، في منهم مسكرين لأني صارت الساعة متأخر ولسه الناس في منهم متأخرين. هون محل عطورة ماركة. عالم العود كتير طيب العطر. أجزاء هيك جزء الأولاد الصغار هدول، وهون مأكولات حلويات وهيك الأشياء. هون أحذية، هون اكسسوارات، هون الحمام زحمة، وهون العطورة هيك. دخلنا على جزء الأكل والبوظات وهيك. هون زحمة. هون حما بياكلوا هيك. هون بوظ وهيك. خلصنا. هون ألعاب أولاد صغار، بس في برا. هون هي نطوا فيها. وهون مسبحة على فكرة، في بده يسبح. هون جوا كبير كتير، جزء مسبح كتير كبير والله. بعد ما كملنا طلعنا برا، بدنا نلعب بالألعاب وقعدات في برا. الأضوية هيك يعني عم يضربوا على الكاميرا. في جوجحانات، هاليك حمامات إذا بتريدوا كمان. والله أحبائي هذا جزء اللعب، حال ما بيلعبوا. هون في سيارات تسوق، وهون في مراجيح، وهي فوق هي ركبتها. هذا الجامع الكبير بطل عليه وهيك. هذا محل ما عم يقطعوا بدهم يلعبوا. هليك وهاد قطار هيك. هون محل كبيرة وهاي محل صغيرة. هون محل مرجوحة كمان. والله هيك بعد ما خلصنا ولعبنا فضيت الطابلات قربت تفضى، بس عم يلعبوا في منهم يعني لسه في اجر، يعني في مشويت في ناس، بس يعني قالوا هيك بدنا نروح على البيت، بدنا نركب بالسيارة هيك. هون وهون بتصوروا وبطالعكم هون محل ما بتصوروا هيك. هون بتصوروا مع هاد هيك الكاميرا انه ذكرى، وبتطالعوه عن هذا. بس قبل ما تنهوا هذا الفيديو لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. وبحبكم كتير وبشوفكم ان شاء الله بالفيديو اللي جاي، وان شاء الله مشاهدة ممتعة لكم، وتتعرفوا اذا ما بيعرفوا حدا ارديس يتعرف عليه. هون فاتحين معارض لسه ما سكروها والله ما بنعرف. هون فاتحين معارض ما كنت نعرف، لو بنعرف كنا جينا، بس هلا رايحين على البيت هيك. يعني مثل اللبس وهيك، يعني كل مرة هيك بيفتحوا هيك. هون رايحين نحن ندور على سيارتنا، يعني ضيعناها ما بنعرف وينها.